دي مصر ام العالم، مصر جميلة واصيلة، فيها ولدي وفيها بلدي، انا ابن المنوفية وصعيدي يا سيدي، وسيدي كان فلاح واصل فلاح وحي على الفلاح. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. ازيكم؟ دي أول حلقة من حلقات سلسلة مصر دي عن مرسى مطروح واسكندرية. السلسلة بتاعت حلقات مصر دي ساعدني فيها حوالي 20 شخص من 14 محافظة ومدينة في مصر من شمالها لجنوبها. الحلقة دي بتاعتنا كلنا اشتغلنا فيها، وعشان كده عايزين حلقات مصر هي الأقوى والأحسن. يا رب انتوا كمان تشوفوها كده. أنا شايف مصر هي الناس اللي فيها، وعشان نتكلم عن مطروح فاحنا لازم نجيب حد من مطروح. ازيكم؟ انا محمد عبد اللطيف من مطروح. من 10 سنين انا رحت مطروح عند محمد، وانا انبهرت بلون البحر هناك، انبهرت بالطبيعة الفظيعة دي. بس السؤال هنا، ايه اكتر حاجة بيحبوها اهل مطروح في مطروح؟ لون المية طبعا، لون البحر. مطروح مشهورة بالطبيعة. الطبيعة في مطروح جميلة جدا. الشواطئ بتاعتها لون المية التركواز الكريستال كلير، اللي لما بتقف فيها بتشوف السمك وهو بيتحرك، بتشوف صوابع رجليك، يعني تعرف تعد 5 صوابع، عندك 5 صوابع. حاجة تانية عن شواطئ مطروح، لون الرملة بتاعتها، اللون الأبيض بتاع الرملة الجميلة النظيفة، مش موجودة تاني في محافظات كتير في مصر. من الأماكن اللي أنا أول مكان تقريبا بحب أخد الناس ليه لو حد صاحبي جالي من بره مطروح، شاطئ اسمه شاطئ عجيبة. الشاطئ ده مش بس الطبيعة فيه جميلة، لا ده المنظر بتاع المية اللي لونها تركواز شفاف مع الشمس اللي منعكس عليها على الصخور والجبال اللي هناك بتعمل لون أخضر كده، حاجة الصراحة ماجيكال يعني. شاطئ كمان انت ممكن تروح هو شاطئ الأبيض. ده شاطئ بقى رملة كده، اللي هو ايه، رجلك مش هتوجعك بقى من الصخور ومن الزلط ومن الكلام ده خالص، هتنزل وهتستمتع قوي بالبحر. في كمان شاطئ رومل، وده عبارة عن جبل، والجبل ده تحتيه عند البحر فيه لسان صخري كبير لافف كده محاوط الموضوع كده، ففيه حمام سباحة طبيعي، مفيش بقى موج ولا الحاجات اللي كانت موجودة في شاطئ الأبيض اللي هو كان فيه رمل اللي أنا قلت لكم عليه من شوية. بس في شاطئ رومل مهما الهواء يزيد عمر ما الموج ما هيبقى عالي خالص. الأكل في مطروح مشهورة بالأكل البدوي بتاعها. الأكل البدوي في مطروح مختلف عن الأكل البدوي في بقية مصر، يعني مثلا مختلف عن الأكل البدوي بتاع سينا. كمان مطروح مشهورة باللب وبالنعناع وبالتين وبالبطيخ واللوز. المشهورة قوي في مطروح حاجة اسمها المكرونة الجارية، بيقولوا عليها اللي هي جارية يعني، وبيقولوا عليها في ليبيا الرايجة، مكرونة رايجة. الفرق ان احنا مثلا ان احنا الناس العاديين اللي مش بدو بيعملوا المكرونة ازاي، ان هم بيحطوا مية ويسلقوها وبعد كده تطلع تتصفى، ولو هعمل لها صوص، الصوص بيتعمل لوحده بعد كده، يا اما الصوص يتحط على المكرونة او تحط مكرونة جوه الصوص وتقلب whatever الطريقة، بس كلنا متفقين ان هي بتتسلق الاول. الفكرة بقى ان المكرونة الجارية دي بتتعمل بطريقة ان المية اللي بتتسلق جواها المكرونة هي الصوص اللي هو هتتعمل فيه، وهي بتتقال عليها جارية لان هي دايما لازم تبقى الصوص زيادة شوية، ولما تيجي تحطها من الحلة كده تنزلها تجري، عشان كده ده سر تسمية جارية. بس تحفة يا بيسو. في حاجة تانية من الأكلات المشهورة، حاجة اسمها العصيدة، مش عارف تعرفوها ولا لا؟ اسمع عنها دي. العصيدة دي بتبقى حاجة زي العجينة كده، وبيتحط جواها في النص عسل اسود او حاجة اسمها رب ده اللي هو العسل بس اللي نازل من التمر مش من البصل. تحفة، انا بحبها قوي، وهي مرتبطة بالولادة، يعني لما في بتخلف ولد لازم تعمل له عصيدة. حتى لما بيجي حد يدعي على حد، يعني يا ريتك ما جيت مثل بالبدوي، يقول لك يا ريتها معصبة، يعني يا ريتها ما عملت عصيدة اصلا. ايوه هي شكلات كأمك دي، بس يا ريتها معصبة. بس ايه هي بقى العادات المختلفة في مطروح؟ بص، هو عشان خاطر تبقى حاجة مختلفة عن بقية المصريين كمحافظة، اعتقد ان هي هتبقى ليها علاقة بالبدو. من الحاجات الغريبة عند البدو مثلا الأفراح بتاعتهم، يعني مثلا الأفراح بتاعتهم، احنا الأفراح بتاعتنا بتبقى بالليل من 9-10 بالليل لحد 12-1 بالليل، دول الأفراح بتاعتهم تبقى الظهر مثلا، فدي حاجة مختلفة. والمين ايفنت في الفرح هو الغداء، بيقولوا عليه الغداء اللي هو الأكل، يعني صاحب الفرح أو العريس بيعمل وليمة والناس بتيجي تاكل، ده
تقريبا حاجه من المين ايفنت يعني. من الحاجات الغريبه التانية برضو ليها علاقه بالبدو، ان في مطاعم مطروح هي مش فانسي ريستوران بقى او مطعم، لا مطعم بتاع بدو، بتخش تقعد على سجاده على الارض، مفيش ترابيزه وكراسي والكلام ده. وفعلا رواد المطاعم بيبقوا ناس بدو، ناس عاديه من اللي هم عايشين، وبيروحوا المطاعم دي كل يوم. مش ده الغريب بقى ان المطاعم دي بتشتغل الصبح بدري، ومن الوجبات اللي بتقدمها الصبح بدري دي 8 9 الصبح قبل ما تروح شغلك، بيقدموا وجبتين اسمهم حاجه اسمها جلايه وحاجه اسمها كمونيه، ودول عباره عن كرشه معموله بالتسبيكه وكده والصلصه حمرا كده، وحاجه تانية اللي هي الكبده والرئتين والقصبه الهوائيه والحاجات دي، كل ده بيتقطع، والكبد والطحال والحاجات دي، ويتعملوا في الفطار الصبح. طبعا وجبه تقيله قوي على الفطار. لو رحت مطروح انت لازم تروح سوق ليبيا، مفيش حد بيروح مطروح وما يروحش سوق ليبيا. سوق ليبيا من زمان جدا مشهور ان هو فيه بضاعة مختلفة وجميلة ورخيصة، فلازم تروح تجيب من هناك الحاجات دي. ده غير ان هناك كمان في المحلات كده بتبيع المنتجات بتاعة سيوة، سواء بقى نعناع، زيتون، زيت زيتون، تمر. محمد قال لنا نصيحة حلوة بقى للسياح اللي بتروح هناك. يعني احب ادي للسياح هنت كده، ان مطروح للناس اللي بتحب الطبيعه، لكن مش للناس اللي بتحب النايت لايف. النايت لايف ما فيهاش فرايتي كتيره او تنوع كتير زي القاهره مثلا، لكن الداي تايم كله او النهار بيبقى تحفه، كله طبيعه. لو انت بتحب البحر، لو انت بتحب الجبال والمنظر وانت رايح مثلا الشواطئ، لان معظم الشواطئ بتبقى بره مطروح بمسافات طويله بتروحها بالعربيه، فمثلا ممكن تقعد ربع ساعه سايق، تلت ساعه سايق، تتفرج على الجبال ومناظر جميله. مطروح مليانه تاكسيات هناك كتير جدا جدا جدا، لدرجه ان ممكن تقول هي مطروح بلد صغيره والشوارع بتاعتها فاضيه. في الصيف دلوقتي طبعا ما بتبقاش فاضيه عشان في زوار كتير بيجوا، بس تقدر تقول 90% من العربيات اللي بتبقى ماشيه في الشارع تاكسيات بلونها الابيض في اللبني المميز ده، لونها جميل، بحب لونه. غير كده في المواصلات اللي بتبقى الحكومه او المحافظه موفراها للشواطئ البعيده كمان، يعني ممكن شط يبقى حاجه و20 كيلو بعيد عن مطروح، وتقدر تلاقي ليه اتوبيس تبع المحافظه تقدر تركبه وترجع معاه، بس بيبقوا قليلين مش زي مثلا التاكسيات. وغير كده بقى الميكروباصات موجودين برضه. دلوقتي ميعاد الفقره اللي انا بحبها، ايه هي الكلمات الغريبه؟ اللهجه البدويه صعبه للناس اللي ما بيبقوش بدو، ما اعتقدش ان هي بتبقى سهله للي يفهمها، وكمان عشان تتكلمها ده ليفل تاني خالص. يعني انا بعرف اعيش في مطروح وافهم البدو لما يتكلموا مع بعض، لكن لو جيت قلت لي اتكلم مش عارف، ما بحسش ان انا عندي الجرأة وما بعرفش اتكلم كده. في حين ان في ناس تانية بحس ان هو مش بدوي بس بيعرف يتكلم اللهجة كأنه واحد من اهل البلد. كانك مثلا يعني مالك، يدير يعني مثلا يعمل، يعني حد يقول لك انا عملت حاجة يقول لك انا درت حاجة، هيجي مش حاجة طبعا. فيقول لك انت عامل ايه مثلا، يقول لك ايش داير، ايش دي يعني ايه، وداير يعني انت عامل ايه. مرحبتين هلا يا حبيب، مرحبتين بالزود الطيب، يا غالي بدي نشكيلك في الحال. في فقرة او في سؤال كنت بحب اسأله برضو للناس اللي بتساعدني من مصر، ايه هي الاسامي المميزة في المحافظة بتاعتك؟ ومحمد ما يتوسطاش بقى، زبطنا. مراجع مراجع ده اسمه. قبل الله عيلة اسمها المعفن، حد اسمه طربان، حد اسمه هديوة. اسماء كده، اسمائهم تخوف. ممكن تلاقي مبسوطة ومستورة. اسكندرية، احلى حاجة في تحضير اسكندرية بالذات هي ان احنا لقينا حب من الناس الاسكندرانية وهم بيتكلموا عن اسكندرية، حب مش طبيعي. الناس دي بتحب البلد بطريقة رهيبة، عندهم انتماء في الوصف بتاعهم، والديتيلز اللي بتتقال في النص مش اي حد هيحسها غير اللي عايش في اسكندرية. اسكندرية يعني المنشية ومعمورة ومنتزه وميامي، المشروع والترام، وتروح تجيب ب5 جنيه سندوتش فلافل من عند محمد احمد، تروح تاكله على الكورنيش الناحية التانية. غير كل ده بقى سيبك، اسكندرية قديمة جدا جدا. طبعا احنا عارفين ان اسكندر الاكبر هو اللي بناها يعني بتاع، بس هو بناها سنه 331 قبل الميلاد، فهي حاجه قديمه فشخ يعني، وهي كانت يونانيه في الاول. وده باين بقى من شوارعها ومن مبانيها ومن حتى المطاعم اليونانيه اللي موجوده لحد النهارده فيها. اكتر حاجه بيحبوها الاسكندرانيه في اسكندريه هو الكورنيش والقلعه وكوبري ستانلي.
طبعا حاجات تانية كتير، بس دي اكتر حاجات كلمونا عنها. يعني بيقولوا بس انك انت تمشي على كوبري ستانلي بالليل تحس انك انت ماشي في الجنة. تروح بقى قلعة قايتباي، تدخل متحف الاحياء المائية، تتفرج على كل انواع السمك اللي موجودة في المتحف ده، تخرج بره تشرب شاي على الكورنيش اللي جنب القلعة، تروح بقى المنشية ومحطة الرمل وجامع مرسي ابو العباس وياقوت العرش، تقعد على قهوة فاروق، تطلع على عمود السواري، مش تطلع العمود يعني عمود السواري في كرموز، وعدد السياح اللي بيروحوا له سنويا كتير جدا. او تشرب قهوه من عند البن البرازيلي في شارع صلاح سالم، حاجه تحفه. في كمان ناس جوه البن البرازيلي بيلعبوا مزيكا، فمود تحفه يعني. كمان تروح كوم الشقافه. الكورنيش ده بقى دنيا تانية خالص، انت بس تتمشى عليه، تاكل ترمس، تشرب شاي، تشرب حمص الشام، تقزقز لب، منظر البحر، ريحه البحر، الهوا تحفه. شتاء وصيف بقى، العجمي وبيانكي والساحل. اسكندريه مشهوره اعظم مكان بقى مكتبه اسكندريه. الاكل في اسكندريه هو فعلا احلى اكل في مصر بالنسبه لي انا. الاسكندريه فيها مطاعم كتير يونانيه كده عشان طبعا التاريخ بتاعها يعني. زي مثلا مطعم تريانون وزفريون. مثلا زفريون ده بقى له 90 سنه، والمطاعم دي المؤسسين بتاعتها اصلا يونانيين. طبعا بقى اكلات السمك بقى عموما في اسكندريه، اي اكلات بحريه هتبقى تحفه. بيقولوا احسن مكان في اسكندريه تاكل فيه سمك ابو شقره. كمان هو ده شعبان بتاع السمك اللي بيقولوا عليه، انا رحته كان جامد جدا. هو اسمه كده، هو ده شعبان بتاع السمك اللي بيقولوا عليه. تاني حاجه طبعا الكبده الاسكندراني. مش هينفع نوصف لك ازاي الكبده دي مفيش زيها في اي محافظه تانية في مصر ولا حتى في العالم. الكبده الاسكندراني جيب لك بقى قرن فلفل اخضر كده معاها او قرنين، شويه ليمون، تحفه. هو بيتعمل في سندوتشات في نص صغيره خالص، دي حاجه في قطمتين كده يخلص. احسن مطعم كبده اسكندراني في اسكندريه كبده الفلاح، ده محل صغير كده، برنس، راجل بتاع صغير كده بس خلاص. بعديه بقى على طول عمو فؤاد. ده غير بقى ان في كشري بالكبده، في فول بالكبده، هما بيحبوا الكبده في الحاجات. الفطير بتاع اسكندريه حلو جدا، هو مش زي الفطير بتاع القاهره مثلا، هو بيبقى الحشو من جوه كده عامل زي البيتزا شويه بس الحشو من جوه. الحلويات بقى الهريسه مثلا، حلويات المولد بتاعتهم حلوه جدا، بس الهريسه فظيعه هناك بقى، وتاخدها من عند احمد حسنين. الاسكندرانيه رجاله وجدعان جدا، وعندهم وفاء كده مش طبيعي. انا عن نفسي بصراحه انا بحب فيهم الجرأه، بحس ان هم كده ايه اللي هم ما بيتكسفش بقى والجو، لا هم حلوين كده وبيعرفوا يتكلموا كويس كمان. حاجه انا ملاحظها في الاسكندرانيه بالذات، عنده كده انتماء ويقول لك انا اسكندراني، وبيحبوا قوي اسكندريه وبيتكلموا كده بفخر. كمان دمهم خفيف جدا. انا بقى مش عارف الميكس ده هل عشان الطبيعه بتاعت اسكندريه حلوه، ما تفهمش، بس ده كله موجود في الاسكندرانيه. اماكن الشوبينج في اسكندريه كتير، في كارفور، في سان ستيفانو، في جرين بلازا، في كمان بقى خالد بن الوليد، وده اللي هو بقى بيفكرني بايام زمان ونمشي فيه لحد ما نتكسح وما نزهقش برضه. زنقه الستات ومنشيه لازم تروح. طبعا المواصلات في اسكندريه كتير يعني ومتنوعه جدا، يعني من اول بقى القطر بقى اللي هتاخده من القاهره من اول درجه لحد الفي اي بي بقى والحاجات العاليه دي. في مثلا اتوبيسات بقى بياخدك من اول محطه مصر لحد المعموره هناك خالص، وده ب 2 جنيه بس. في بقى اتوبيس المعلم السياحي، ده اتوبيس بدورين لونه احمر كده، ده بقى بياخدك من راس التين اللي هو من عند القلعه كده لحد المعموره. ده تطلع بقى بالحلبسه بتاعتك كده، بيشغلوا موسيقى هاديه فوق، تقعد تتمزج تتفرج على الحاجات اللي حواليك دي كلها. تذكرته ب 10 جنيه بس. التاكسي الاسكندراني طبعا لونه اصفر في اسود، لونه الفظيع ده، بس طبعا قبل ما تركب لازم تقول له بقى انت رايح فين وهتاخد كام والجو ده. هناك في اوبر وكريم، فانت ممكن تظبطهم برضو عادي. ميكروباصات موجوده، الترام موجود، الدنيا حلوه قوي. يجي هنا بقى للهجه، الحته دي بحبها برضو عادي. هم زي مثلا القاهره قريبين قوي منهم، بس في شويه حاجات كده مميزه عندهم حلوه، زي مثلا احي، دي كلمه مش عيب، عادي بيقولوا معناها يا لهوي. في اسكندريه مثلا بيقولوا الجبنه الرومي بيقولوا عليها جبنه تركي، بيقولوا على الميكروباص مشروع، بيقولوا على الاستيكه جومه، بيقولوا على الخناقه عركه، وبيقولوا على الطعميه فلافل. الناصيه هناك بيقولوا عليها الامه، ومثلا بدل ما يقولوا يا بيقولوا ايوه. ده غير بقى طبعا ركبت ونزلت وقلعت ولبست وكده. على فكره كمان ان اي حد مثلا عايز ينادي اي حد فبيقول له يا حمو، هو هيرد عليه. شكرا جدا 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 للناس اللي ساعدتنا في الفيديو ده. ساعدنا محمد عبد اللطيف من مطروح اللي كان قاعد من شويه هنا ده، ومن اسكندريه عبد الرحمن قاسم وهبه وشيكو وكوكي، كمان الفوتوغرافر شريف سالم، اعملوا له فولو على الانستجرام. شكرا جدا ليكم كلكم، واستنونا في الحلقه الجايه من بيسوهات.